صباح الخير عيني، شلونكم؟ اليوم هاي قبل يوم سويت دجاجتين، طبعا خاسلتهن زين وقبلها نقعتهن، واخليهن اتبلهن بملح وخل وبهارات، يعني بهارات صحاح، واخليهن وثاني يوم اشويهن. هنا أنا اضيف وحدة لمندوزي هم، وخل قد استكان واحد، خل ابيض، خل تمر عادي، خل تفاح، وهاي كله اخليه ثوم وليمون وقرنفل وفلفل ودارسين او قرفة، انقع بيها ليلة كاملة، والصبح اشويهن، يعني بدون سلق، اشويهن بالفرن. هاي شوية الليمونة عصرة المي ماله، واخليه هو والقشر، يعني وياه انقعه. هاي الصبح طبعا حتى لونهن يتغير لان الخال واللمندوزي على مود بسرعة يستوون. اطلعهن انشفهن من المي واشيل هاي كل البهارات، وهم راح اتبلهن وراح احشيهن اليوم بس بطاطا، يعني ما اخلي وياهن تمن، راح اسوي تمن على صفحة. هاي البهار اللي عندي بهار دجاج، فلفل اسود، باربيكا، زنجبيل، اهم شي الزنجبيل للدجاج، وشوية كمون، اي زفرة ما يخلي بالدجاج. طبعا هاي ادخل البهار من داخل ومن الخارج، اشبعها بهار، وهم ملحتها لان الدجاج قد ما تحطوا له ملح يحب الملح، وهم حطيت لها شوية لمندوزي. اضيف هاي البطاطا بس بدون، بس مقطعتها، وهم خلت لها بهار وسن ثوم ناعم وبصل راس، يصير طعمها كلش طيب. والبطاطا حطوا لها كزبرة مطحونة، طبعا تصير وياها كلش طيبة. هاي ادخله كله واسدهن واسلفنها وادخلها بالفرن. غدا سهل وسريع. طبعا الموظفة اللي عندها قبل يوم مثلا تنقع الدجاج، ثاني يوم بس تشوي، سريع وسهل. هاي هيك سديتهن. وهنا أنا الخلطة هم ضفت ملح وشوية لمندوزي، وعندي هنا دبس الفليفلة ومعجون عادي. دبس الفليفلة هو يعني معجون الفلفل الأحمر والفلفل الحار، وقد خاشوقة خل وزيت زيتون أضيف لهم شوية، وها هي أخليهن وأضيف هاي الصلصة عليها. ما تحبون الصلصة عادي، بس هيك ودخلوهن للفرن. طبعا راح يستوي وهو راح يطلع منه المي كله، يعني يذب مي، لا تخافون. وهن ذن صغار، يعني حتى الكبيرة تستوي. هاي اسوي هاي كله ادهنها بهاي الصلصة. وهنا عندي ورق زبدة شوية ابللها واعصرها واضيفها واسلفن عليها سلفون وادخلها للفرن. الفرن مشغلته بس من جوا. عندي هنا تمن ابيض عادي، اضيف له هاي الالوان. هاي بنتي كلش تحب الصغيرة ابو الالوان. وسويت تمن احمر، هو 3 قلاصات طبعا نقعت، بس كل قلاص سويته راح تصير صينية حلوة. وحشوة هم سويت على صفحة، هنا الأصفر وهناك الأحمر وهاي الحشو. هاي 3 أنواع تمن، أطيب غدا مثل غدا المطاعم. وهنا نصبه بصينية، فرحي أولادك، فرحي زوجك، غدا نظيف بالبيت وطبخك وطيب. هذا الأصفر أخليه للحشوة. وهنا طرش عندي الزلاطة، كل واحد شي يحب ياكل. أنا هسه الزلاطة بس أنا أكلها، ما ياكلوها والله، حتى الطرشي مو هالقد ياكلوا، بس أنا وأبوهم. عندي زوجي كلش يحب الطرشي، لازم طرشي بالأكل. وهذا التمن الألوان. هنا أخلي الحشوة على الأصفر، وباع منظر الصينية شلون جمال وطعمها يجنن. التمن كله طيب. أنا هذا الأصفر أسويه هيك بدون حشوة يصير طيب. وهاي الدجاج شلون مستوي. وهنا حبايب قلبي لا تنسوني بلايك واشتراك بالقناة وتعليق منكم حلو. هاي الدجاج شلون مستوي. هنا أقول لكم عيني مع ألف سلامة.